هذاك خريره مسحته الصفحه. دعوتي دعوتي البارح كتبتها في les commentaires الشح، مصحتك الصفحه. هذا تحيا الرجال، صفعوا له المدامه الوليه تكير. دعوتي شتي دعيت عليه، قلت لك ما تدورش بيا، تدور بيا دعوتك تلحق دعوتي. انا غبت نهار، عيطوا لي قالوا لي نوال في الواتساب، عيطوا لي البارح قالوا لي نوال ما تبانيش اليوم. قسما بالله العلي العظيم حشيه يوصلك واحد الخبر تاع واحد التكير جبدك. انا كاع نسيت بلي بخريره، قسما بالله والقران عيط لي واحد من باري قال لي السلام نوال، قاعد غير يعيط يعيط، قال لي نحتاجك urgent، انا من la famille. انا قلت له غير نرد عليه. كي عيط عليا من la famille استغلوا شا صرا البارح. نحب نحكي لكم الصراحه، ربي واحد ونروحوا له. كي عيط لي parce que ما قعدتش باش نحكي لكم الشيرات، عيط لي قال لي انت من la famille تاعك نحتاجك urgent، ردي عليا. رديت عليه قال لي نوال شوفي اليوم حشيه غادي يجيك خبر من الزين تح كيما تقولي نتيا. قلت له خير ان شاء الله، انا خوفني حسبت تهديد ولا حاجة ولا. قال لي ماشي وحده تكير هاد الايامات جبدك. هي عرفت شغل داني الشك ما تما parce que البارح كنت لاهيه، قلت داني الشك. قلت له وا خويا غير خير. قال لي شوفي من الحشيه ما تبانيش في السوشيال ميديا غادي يجيك واحد الخبر من الزين تح، اقسم لك بالله. قال لي قلت له خويا صح قول لي شتا كاين خير ان شاء الله. انا تهولت قلت بالك حاجة ولا حاجه. قلت له خويا قول لي شتا كاين خير ان شاء الله. قال لي قاعي من العشية وتشوفي الرجال شي يديروا. هيا قلت له تحيا الرجال خويا، وان شاء الله يا ربي ما نكونوش ما نخسروش مع الرجال. تحيا الرجال بالرجال والرجال في الله، وان شاء الله يا ربي قدرنا وفيقنا بعيوبنا ما نخسروش مع الرجال. قال لي لا لا نعرفك باللي فحله وتعرفيش راكي ديري، ما نخافش عليك مادام كي في بريطانيا وقابله ولادك. قال لي ما نخافش عليك. قلت له الله يحفظك، تحياتي ليك خويا، السلام عليكم. قال لي السلام عليكم، قطعت عليه وقعدت نخمم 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 كاع. ما شفتش انا البارح، ما شفتش الفيديو حتى الليل، شته مور لي التيك توك شته، ها في التيك توك شته البنات في التيك توك قالوا لي. عاد عرفت باللي السيد اللي عيط لي جاب لي حقي. انا دعيت عليك دعيت عليك، هيا دعوتي خرجتكم، مازال مازال الخير القدام. جبتني نوال العاهره تاع بريطانيا، روح عند الطحا عند يا الطحا اللي داروا لك هكا الرجال. قال لك هكا تقول له إيه وتضربنيش عند قدام ولدي، كي تعايرنا يا الطحان يا الوليه قدام ولدك حنان. وكي الراجل ابو عضلات السقله ما رديتهاش على روحك، السقله ما رديتيهاش على روحك يا خيريكا. قولي يا خيريكا والله الا مزيته يا خويا اللي عطيته ديك السقله، روح الله يعطيك الخير، الله يعطيك رضاية ربي والنبي، الله يعطيك الله يقد الله يغلبك على دوك الذكوره اللي يجبدوا اللي يلعبوها ينقوا وهما اصلا زوبيا. ربي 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 ولا يقتلوا لك يلعبوها ينقيو، زعما هو غادي ينقي المجتمع، هو اصلا زوبيا، انت اصلا زوبيا وتلعبها تنقي، شو تنقي؟ نقي روحك.